السحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. طويل الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك